دروك هذا المروكي خويا اورو انفو ما راش باغي يفهم. كاين القفطان الجزائري وكاين القفطان اللي سجلوه للمروكي، سجلوا لهم المهارات والخياطه. المروكي راه عارف واش كاين، ولكن يتنهبل، الصدمة جاتها قويه. دروك نتايا تخون حاجة وتنقص منها، ما تعرفش تخونها مليح كما نقولوا تخونها، وكاين بعض اللقطات يتلفوا لك وتمشي تسجله وتتخلى على السيادة نتاعك وبزاف امور باش يديروا لك خاطرك. شي يديروا لك؟ يسجلوا لك قفطان باسمك، بصح القفطان الحقيقي باقي باسم الجزائر. كما نقولوا دروك شركة رونو الفرنسي اللي راه investi في المروك، بحكم انه المروك الارض رخيصة يقدر يبني مصنع، وبحكم انه الضرائب ما كانش، وبحكم انه اليد العاملة المروكي رخيص، المروكي حتى هو رخيص، ما يقدرش يدير هاد الامور، يديرهم في اوروبا. اوروبا دروك الارض غاليه، باش يدير مصنع يستقام له les impôts، الضرائب يخلص غالي، اليد العاملة تستقام له غاليه. هو يدير مصنع وين يديره؟ في المروك. كاين الحمير باللكوط غير ب5 درهم وتمشى، تستقام له مليحه. دروك المروكي يجي يطلع هنا يقول لك رونو مروكيه. مصنع تاع الدرون اللي راه ماشي يديره الكيان الصهيوني، راه يبني مصنع في الرباط في العاصمه، راه يبني لهم مصنع تاع درون. عاود المروكي يجي يفتخر لك بالانجازات نتاع الكيان الصهيوني اللي في بلاده. بوسبير هذه اللي راني دايرها هنا في الصوره، هذه حاطينها لهم في جواز سفر. مشاو تقدموا بشكوى، ها هي الشكوى اللي تقدموا بها اليونسكو، قال لها الجزائر. هذه اللي ما فهمتهاش، حمبوك بوسماحة غير فهمني. ولاد بوسبير. بصح والله الحاجة اللي ما فهمتهاش خويا اورو انفو، دروك انت كون نقول لك انت ولد وهران وانت تجي تقول لي بوسماحة انت ولد تلمسان، ويجي خونا من العاصمة قال انت يا ولد الحراش ولا ولد باب الواد، واحد من تيزي وزو قال انت ولد تيزي وزو، انت ولد تبسه، est-ce que يبقى خاطرك ولا تزعف؟ امر عادي. لا لا لا. دروك ال problème، ها هي الشكوى اللي تقدموا بها المراركه اليونسكو، وها هي وين راني داير هذيك الاشارة تاع اليد، ها هي كاتبينها تما، قال الجزائريين راهم يسبونا ويقولوا لنا ولاد بوسبير، وهذه ها هي مكتوبة كاع ولاد بوسبير. شوف وين دايرينها له. واه واه واه، نيشان. بصح راك انت راك كاتبها؟ لا، ماشي انت راك كاتبها. لا لا، والله الا الشكوى اللي تقدموا بها اليونسكو هذيك رانا دايرين لها capture وجبناها. دروك بوسبير باغي يقلعها ليه من ال live ومخليها في جواز السفر. دير حمله، طلعها قضية راي عام في المروك، وطالب المخزن ولا طالب الملك يقلع لك هذه بوسبير، يقلعها لك من جواز السفر. جيت تقلعها لي انا من ال live، قلعها من التاريخ تاعك.